انا دلوقتي ظبطت البرنامج هنا، غسيل وشط وعندي ترتيب. هبدأ أفضي الخل كده من الخل اهو. هحط دي الجرارة دي كلها كاملة. لا انا كنت ابغى خلصت من زمان الحمد لله. ايوه بالله وين حسن؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي هنعمل دورة خل الغسالة اللي دورة الخل للتنظيف، تنظيف الحلة من جوه من الأوساخ والرواسب وكده. هنسيب الغسالة بس لما تتملى مية على الآخر وبعدين نفضي الخل في الحلة.